السلام عليكم، معكم الدكتور حسن حجيرة مباشرة من حديقة برابطية بالقالة. إذا راني بعد الحريق كما راكم تشوفوا، peut-être راهي باينة الغابة محروقة. voilà، الحمد لله. الناس اللي قال لك عندهم صيد واحد ومات، ما كاين حتى animal مات. voilà، راكم تشوفوا في الصيودة عندهم 26 félidés راهم en bonne santé. شبيك شبيك؟ حنا ودي collègues. هاي هاي، نعت لي خوك راقد من هيه. voilà، ها هاي. voilà، راهم راقدين. يو الصيودة ما يتغلوش من بعضها. يمشي يمشي. voilà، هنايا فارغة، هاي النمرة. ال deuxième راهي برا، دوك نزيد نصورها لكم.